السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن لو جالك كلاينت ايه الأسئلة اللي هتسألها له اللي هنطلع منها البيزنس نيدز واليوزر نيدز، واديتكم أمثلة كتير قوي على كل أنواع الأسئلة اللي انت ممكن تسألها للكلاينت، ومش بس للكلاينت، انت حتى لو هتعمل بروجكت مع نفسك فدي الأسئلة اللي انت محتاج تجاوبها. حتى لو انت هتتخيل ان انت الكلاينت يعني او في كلاينت خيالي، لو لسه ما جالكش كلاينت حقيقي برضه هتسأل الأسئلة دي وهتجاوب عليها. لو ما شفتوش الفيديو اللي فات فروحوا شوفوه الأول ضروري، لأن الفيديو ده الجزء التاني من الفيديو الأولاني. النهاردة هنجاوب على الأسئلة دي، أو يعني الكلاينت كأنه هو جاوب لنا على الأسئلة، وبعدين هوريكوا إزاي هنطلع من الإجابات دي حاجة اسمها insights. اوكي، يعني insights يعني الخلاصة، يعني ايه الحاجات المستفادة من الإجابات دي، عشان أكيد الكلاينت بيقول كلام كتير في حاجات فيها ملهاش لازمة أو مش هتفيدنا قوي، فهنطلع منها الحاجات اللي هتفيدنا، هنطلع منها اليوزر نيدز والانسايتس، وبعدين هوريكم هنعمل بيها ايه. نبدأ بقى نعمل بيها كاستمر جيرني او يوزر جيرني، او حتى نبدأ واير فريمينج. فتعالوا الأول هنجاوب على الأسئلة بتاعت المرة اللي فاتت، هفكركم بيها، هنجاوب عليها وهنطلع منها انسايتس. ايه البرايمري جول بتاع الويب سايت؟ ازاي انت متخيل ان اليوزرز هيلاقوا الايفنتس وهيستكشفوها ازاي؟ مين المين كومبيتيتورز، التارجت اودينس، طيب عن الايفنتس وهكذا. سالناه اسئله كتير قوي عن البيزنس ذات نفسه، وسالناه اسئله كتير عن اليوزر. اوكي، يعني مثلا هل محتاج ان اليوزر يقدروا يفلتروا الايفنتات دي؟ هل محتاج ان هم يعملوا سيف للايفنتس؟ البروسيس بتاعه شراء التذاكر هل هتكون على الويب سايت نفسه ولا هتكون على ثيرد بارتي، يعني على موقع تاني خالص؟ هل اي حد يقدر يعمل ايفنت ولا ناس اكونتات معينه لازم الناس تبقى عامله ساين ان ولا لا؟ ايه الاولويه عندك، الناس تعمل ساين اب واكونتات تزيد على الويب سايت، ولا ان الناس تستكشف الايفنتات؟ طبعا الاسئله دي كلها انا اتكلمت عنها بالتفصيل الممل في الفيديو اللي فات. الفيديو ده بقى كلاينت جالنا وجاوب لنا على الاسئله دي، فتعالوا نشوف قال لنا ايه. primary goal او الهدف الاساسي بتاع الويب سايت بالنسبه له هو عايز يساعد الناس تلاقي الايفنتات اللي بتحصل في مصر ويشتروا تذاكر. ده الحاجه المهمه عنده. اوكي، اليوزر انجيجمنت فيجن بقى بتاعته ان هو متوقع ان الناس يدخلوا يدوروا على الايفنتس بان هم يعملوا سيرش، يعملوا سيف للايفنتات ويشتروا تذاكر بسرعه في كام خطوه قصيره. الكومبيتيتورز قال لنا الكومبيتيتور بتاعه اللي هو شايفه كومبيتيتور بالنسبه له موقع اسمه ايفنت برايت والفيسبوك ايفنت زي ما احنا قلنا، او انا افترضت يعني المره اللي فاتت. بس هو محتاج، شايف ان هو هيكون متميز ان الويب سايت بتاعه يكون سيمبل اكتر شويه وفوكس على الكوميونتي بتاع مصر مش عالمي. انواع بقى الايفنتس اللي هتحصل: حفلات، رياضه، مسرح، ورش. السكوب بالنسبه له دلوقتي هو متخيل ان هو يكون في مصر بس، وفي المستقبل هيتوسع عن مصر بس، فمش هنحتاج country، يعني هنحتاج، شفتوا انا بطلع انسايت على طول، يعني خلاص ما دام هو قال مصر على طول اكيد مش هنحتاج ان احنا نكتب ايجيبت لان هو هيكون في ايجيبت، فهنحتاج اسامي المدن بقى. وشايف ان هو هيكون third party، الناس يعني تشتروا التذاكر من third party زي تيكت مول مثلا او even برايت انتجريشن. احنا زي ما قلت الفيديو اللي فات احنا مش مهتمين نعرف الانتجريشن بتاع الثيرد بارتي هيتعمل ازاي، دي حاجه تخص الديفلوبرز شويه. المهم عندي ان انا هصمم له البروسيس اللي اليوزر هيوصل لها لحد ما يدوس على باي تيكتس، وبعدين لما يروح يفتح له تاب تانية بقى عشان يشتري تذاكر، دي مش مشكلتنا خالص، ما تخصناش. اوكي، البراندنج هو ما عندوش جايد لاينز، طلب مننا ان احنا لو عايزين نقترح حاجه نقترحها. طبعا انا عشان ده بروجكت خيالي ومش عايزين نضيع وقت كتير عليه، زي ما قلت المره اللي فاتت انت كيو اكس يو اي ديزاينر، انت مش براند ديزاينر ولا جرافيك ديزاينر، فانت مش مطلوب منك ان انت تعمل براندنج ولا لوج ولا اي حاجه لحد. هو لو ما عندوش هو ممكن يروح يعملهم ويرجع لك، او لو انت دي مهاره عندك بتحب تعملها ممكن تعرض عليه انك تعمل له الشغل ده كحساب منفصل. انا بحب اركز في شغلي كيو اكس يو اي ديزاينر، كنت بشتغل على فكره جرافيك ديزاينر زمان بس انا مش عايزه اعمل جرافيك ديزاين تاني. الموبل والديسكتوب قال ان هو عايز الويب سايت طبعا يتفتح في الاثنين من الموبايل ومن الديسكتوب، بس طبعا اقتنع بكلامي ان الموبايل ليه اولويه اكتر، سنس ان اغلب الناس دلوقتي لما بتعوز تفتح حاجه بتفتحها من الموبايل، محدش بيستنى يروح وبعدين يفتح اللابتوب وبعدين يفتح الويب سايت. الناس بتبقى بره بتسمع حاجه بتدور عليها على الموبايل على طول. التايم لاين الحمد لله قال لنا نو رش، او انا اللي كتبتها يعني علشان الناس بتقعد تستعجلني قوي في اليوتيوب، وانا
باعمل مليون حاجة في حياتي، فما تسألوش مني يعني. اليوزر نيدز بقى. اوكي، اليوزر نيدز قال لنا بالنسبة للسيرش عايز الناس تعمل سيرش بالكاتيجوري الأول اللي هو نوعية الايفنتس، مثلا هي حفلات ولا معارض ولا ورك شوبس ولا كذا. فأنا على طول جه في دماغي على فكرة وانا بقرا الإجابة دي، جه في دماغي الديزاين ان هو هيكون في بلوكات في الأول مكتوب عليها أنواع الكاتيجوريز دي، وممكن الواحد يدوس عليها ويبقى الويب سايت نفسه لو مثلا اسمه مش عارف Egypt Events مثلا .com/workshops/concerts/ كذا. تمام، انا بتكلم عن URL. الفلترز قال لنا عايز فلتر الناس يفلتروا بنوعين، يا اما فري يا اما بتذاكر. يعملوا برضو يكون في فلتر تاني ان هم يختاروا فاميلي فريندلي، حاجه تنفع يكون فيها الاطفال، وان هم يعملوا سيرش بالبوبيولاريتي، الحاجات الترندنج او اللي بتحصل ريسنتلي. السيف والبوك ماركس قال اكيد دي حاجه مهمه جدا عشان اليوزرز ممكن ما يشتروش تذكره في الوقت اللي هيلاقوا فيه الايفنت، اكيد هيعملوا له سيف عشان يرجعوا له مره تانية. معنى كده ان احنا هنحتاج نعمل بروفايل وهنعمل داشبورد فيه. الشيرنج قال محتاج الناس يعملوا شير لاي ايفنت، للواتساب للفيسبوك للانستجرام، المهم الناس يعملوا شير. كرييت ايفنت هو عايز الموضوع يبقى سيمبل جدا، عنوان، تاريخ، لوكيشن، ديسكريبشن، تيكت لينك وبوستر، والبوستر مهم، والناس يكون عندهم اكاونت عشان يعملوا ايفنت. ما ينفعش طبعا حد يعمل ايفنت من غير اكاونت، عشان اكيد لو عمل ايفنت يعني لازم يرجع له ويعمل له اديت، فهيرجع له فين؟ يعني لازم يبقى عامل ساين ان. الايديتنج هو عايز الهوستس يقدروا يعملوا اديت او كانسل للايفنت في اي وقت. شو جوينج وانترست، انا كنت سالته عن النقطه دي فقال لنا عايز الناس يشوفوا في كام حد رايح للايفنت وكام حد عامل انترست او سيف للايفنت. الكومنتس والكويستشنز، وانا كنت سالته برضو المره اللي فاتت عايز الناس تعمل كومنتس في الايفنت، تسال اسئله، يبقى في شات روم يعني في الايفنت. قال لنا لا دي حاجه مش عايزها دلوقتي، هو عايز الموضوع يبقى سيمبل اكتر من كده، ممكن في المستقبل يبقى يحط تشات او ديسكشن جوه الايفنت. without account اليوزرز بقى اللي هم ما عندهمش اكونت، هم ممكن يعملوا براوز، يعني يدوروا جوه الايفنت بس مش هيعرفوا يعملوا طبعا سيف او كرييت. في البروفايل عايز كل يوزر يكون في البروفايل بتاعه السيفد ايفنتس والباست ايفنتس، الايفنتس اللي هو راح. بالنسبه للبرسوناليزيشن اللي انا سالت عنه المره اللي فاتت، قال ان هو عايز الناس يشوفوا الايفنتات الاول باللوكيشن اللي بتحصل قريب منهم. فمعنى كده الانسايت على طول اكيد هنطلب من اليوزر ان هو يسمح لنا نشوف اللوكيشن بتاعه، يعني يعمل اكسس للوكيشن عشان نعرف هو فين، او يكتب بنفسه هو في انه مدينه عشان نطلع له الايفنتس اللي بتحصل حواليه. past saved interest، وطبعا هو لو عمل interest مثلا على معرض كتاب فنبقى نطلع له في الاول معرض كتاب، فهو عايز بالحاجتين. فاكيد كده يعني هنعمل تو سيكشنز في الهوم بيج، سيكشن هتبين له الايفنتس اللي بتحصل في اللوكيشن بتاعه، وسيكشن هيبين له الايفنتس اللي هو انترستد فيها او اللي شبه الحاجات اللي عمل لها سيف قبل كده. خلوا بالكم ان دايما الهوم بيج بيكون فيها نوعين، في returning users وفي users جداد. اوكي، يعني يوزر هو اول مره يفتح الويب سايت، فاكيد اللي هيشوفه مش هيبقى زي يوزر هو اصلا دخل. لو اليوزر لسه اول مره يفتح الويب سايت فاحنا ممكن نبين له الكاتيجوريز اللي احنا قلنا عليها دي، اللي هي concerts workshops بتاع، او الحاجات الفيتشرز، حاجات بوجه عام عشان هو لسه احنا ما نعرفش عنه حاجه. انما اليوزر اللي هو هيرجع تاني نوري له الايفنت زي ما هو قال لنا كده، على حسب اللوكيشن وعلى حسب الحاجات اللي هو انترستد فيها. دي كانت اجابات الكلاينت. تعالوا اقول لكم ازاي بكل الاجابات دي انا هطلع منها الانسايتس. زي ما انا كنت بقول كده وانا بقرا الاجابات اصلا، ان انا على طول دي معناها ان احنا هنديزاين كذا، دي معناها ان احنا هنديزاين كذا. هي دي الانسايتس معناها الخلاصه اللي بنطلعها من الاجابات اللي هتفيدنا احنا كديزاينرز هنصمم ايه، او شكل الويب سايت هيكون عامل ازاي. فتعالوا اقرا لكم الانسايتس اللي انا كتبتها. الهدف الاساسي، العميل واضح جدا الهدف الاساسي هو الناس تلاقي احداث بسهوله وتشتري تذاكر، فده بيخليني افكر ان الانفورميشن اركتكتشر او هيكله المحتوى يعني، والفلترز والسيرش لازم يكونوا هما الحاجه الاساسيه. يعني الفيتشر، اهم فيتشر في الويب سايت هي السيرش والفلترز. الاولويه للموبايل زي ما قال، فمعنى كده ان احنا هنبدا نعمل الديزاينز من الموبايل، وبعد كده لما يتوافق عليها
وخلاص وتكون جاهزة وكاملة، هنعمل لها نسخة تفتح من الديسكتوب. العميل زي ما احنا قلنا هو قارن ايفنتبرايت وفيسبوك وقال عايز ان هو الموقع بتاعه يكون ابسط، فده انسايت هيخلينا ان احنا نعمل اليو اي نظيف وبسيط ومش زحمة زي المنافسين. هنبص على ايفنتبرايت، هنبص على الفيسبوك، هنشوف ايه الزحمة اللي هو كان بيتكلم عنها، فنحاول نبسط الدنيا شوية. انواع الاحداث، بما ان الاحداث متنوعة، حفلات، رياضة، ورش، فلازم اعمل كاتيجورايزيشن واضحة زي ما انا قلت. ايكونز، هنحتاج ايكونز او فيجواليزيشن يساعدنا ان احنا نقسم الكاتيجورايزيشن دي، يعني اليوزر يفتح الويب سايت يفهم على طول ان في ايه ده في عندهم ورك شوبس وعندهم حفلات وعندهم معارض يعني تكون الاقسام دي واضحه وباينه جدا من اول الويب سايت. بالنسبه للكرييشن والاديتنج، فالمستخدمين زي ما قلنا يقدروا يعملوا ايفنتس بنفسهم ويعدلوا عليها، فده معناه ان احنا واحنا بنعمل اونبوردنج نوري له ان هو يقدر يعمل ايفنت على طول لو هو عايز، مع طبعا فاليديشن. اوكي، فاليديشن يعني ان هو لما يعمل ساين اب يعمل كونفيرم من الايميل بتاعه عشان نتاكد ان ده مش بوت او اي اي، وبعدين يقدر ان هو يعمل ايفنت. بالنسبه للانجيجمنت، هو قال لنا ان عرض عدد المهتمين او اللي رايحين الايفنتس دي حاجه مهمه، بس الكومنتس مش مطلوبه دلوقتي، فده انسايت يخلينا نركز على السوشيال بروف الخفيف. يعني ايه السوشيال بروف؟ عارفين لما تلاقوا ريل على الانستجرام على حاجه مثلا مطعم او كده، تلاقي الناس كلها الكومنتات كتير والناس بتتكلم عليه، ده اسمه سوشيال بروف. يعني الناس بتحب تروح للحاجه اللي الناس التانية بتتكلم عنها، عشان بيجي في دماغهم اكيد لو كل الناس دي مهتمه او بتتكلم عن الحاجه دي او رايحين المكان ده، معناه المكان ده حلو. فالسوشيال بروف هو ده، دي الحاجه اللي هو هيعتمد عليها، بان احنا نبين بوضوح من ايفنت من بره عدد الناس الجوينج والانترستد في الايفنت. بالنسبه للاكونت والبيرسوناليزيشن، فاحنا قلنا هو لنا، فاحنا طلعنا من الاجابات ان اليوزر ممكن يتصفح من غير اكونت، بس لازم يكون في اكونت عشان يعمل سيف او يعمل ايفنت، والبروفايل يكون بسيط عشان الناس تتابع الايفنتس اللي عملوا لها سيف او الايفنتس اللي راحوا لها قبل كده. البيرسوناليزيشن هيكون بالمكان وبالاهتمامات، المكان اللي هم فيه، الاهتمامات اللي هم عملوا انترست عليها قبل كده. فده معناه ان احنا محتاجين الامبورتنت بروسيس تبقى لايت، تبقى خفيفه. ساين اب يبقى سريع جدا، يعملوا ساين اب بجوجل اكونت، يعملوا ساين اب بالفيسبوك، يعملوا ساين اب باي حاجه. والريكومنديشن لوجيك يكون بسيط برضو، لوكيشن بيست او كاتيجوري سيفد يعني. واخر نقطه النوتيفيكيشنز مهمه عشان الناس ما تنساش الاحداث اللي هم سجلوا فيها. يعني لو حد عمل سيف ل ايفنت فهو محتاج يجيله نوتيفيكيشن ان الايفنت ده خلاص ميعاده قرب، او ان هو لسه ما اشتراش تذكره، او هكذا وهكذا. هو طبعا ما طلبش مننا خالص ان الويب سايت ده يكون فيه فريندز او اد او الناس تعمل فولو او الحاجات دي، يعني ما طلبش منها سوشيال نتورك، هو مش سوشيال نتورك، هو مجرد مكان هيتعرض فيه الايفنتس، ما فيهوش انتر اكشن هو ذات نفسه كتير. يعني حتى الناس ما تقدرش ان هي تشتري من عليه تذاكر، هي تضغط عليه على اللينك اللي بيوديهم يشتروا تذكره، انما عمليه شراء التذاكر نفسها مش هتكون في الويب سايت، فالويب سايت هيكون بسيط. بس محتاجين اللوكال ايدنتيتي تفرقنا عن الويب سايتس التانية. انواع الاحداث الكتيره دي معلومه بتقولي ان احنا ندي فيجوال كاتيجورايزيشن واضحه. السماح للمستخدم ان هو يعدل او يعمل edit معناها ان احنا لازم ندي تجربه سهله جدا للي بينشأ محتوى اصلا من الاول، زي الكرييتورز يعني. وقال ان هو عايز يظهر عدد المهتمين لكن مش عايز تعليقات، فاستنتجت ان السوشيال بروف البسيط يكفي من غير فيتشرز معينه. واخيرا لما قال لنا ان هو عايز نوتيفيكيشنز او ريمايندرز، ده انسايت ان الريتنشن استراتيجي مبني على التذكير بالاحداث دي. يعني ايه ريتنشن استراتيجي؟ ريتنشن يعني معدل الناس اللي بترجع للويب سايت، مش الناس الجديده، لا، الناس اللي اصلا زارت الويب سايت وقفلته ورجعت تاني، لما ترجع تاني اسمها ريتيرن، تمام، يرجع. البروسيس الناس اللي بترجع او معدل الناس بترجع اسمها ريتنشن ريت. الريتنشن استراتيجي بتاعته معتمده، او الريتنشن ريت معتمد على ان الناس ترجع منين، من نوتيفيكيشنز دي، او ان هي تفتكر ان في ايفنت هيحصل قريب. كده احنا طلعنا الانسايتس. في الغالب الانسايتس دي هنكتبها كده بطريقه منظمه وواضحه، وهنخليها قدامنا عشان دي اللي هنبص عليها كل شويه لما نعوز نفتكر اي حاجه.
طبعًا إحنا لو عوزنا نسأل الclient على أي حاجة نسينا نسأل عليها عادي ينفع ترجع وتسأله على السؤال ده، بس عشان كده باقول يعني نحضّر الأسئلة من الأول كلّها مرّة واحدة هيكون أحسن بكتير. في الفيديو الجاي هاورّيكم إزاي هنعمل customer journey أو journey map أو الuser journey map يعني ليها أسامي كتير، فهانزّله على طول بعد ده ما تخافوش مش هتستنوا، في الغالب وأنتم بتتفرّجوا على الفيديو ده أصلًا هتلاقوه نزل. أوكي، فأشوفكم الفيديو الجاي بس عشان أكتب عنوان عليه والناس تبقى عارفة الفيديو ده عن إيه.